إن الحمد لله الذي أتاح لنا شهر رمضان ووفقنا فيه للصيام والقيام، والصلاة والسلام على رسوله كان أجود جودا في رمضان وعلى آله وأصحابه الكرام. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته والتمسك بسنة حبيبه صلى الله عليه وسلم. عباد الله، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، رمضان مشتق من الرمضاء وهي الأرض الخارقة، فسمي هذا الشهر المبارك رمضان لأنه يرمض الذنوب، أي يحرقها بالأعمال الصالحة. يقول جعفر الصادق رضي الله عنه في قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام لذة ما في النداء أزال تعب العبادة والعناء. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يبشر أصحابه بقوله: قد جاءكم شهر رمضان شهر مبارك إلى آخر الحديث. وفي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. إيمانا أي تصديقا بالأمر به، عالما بوجوبه، خائفا من عقاب تركه، واحتسابا أي يرجو جزيل الأجر والثواب في صومه. وهذه صفة المؤمن، فإن المرجو من الله أن يغفر له ما تقدم من ذنبه، فهي تتعلق بحقوق الله سبحانه. أما حقوق العباد المتعلقة بالأموال والأعراض والأبدان فلا تسقط إلا برضاهم. فعلى الإنسان عباد الله أن يطلب المسامحة ممن له عليه حق أو يؤدي الحقوق إلى أهلها. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى، وبالله التوفيق. وفي الحديث بشارة عظيمة: غفر له ما تقدم، فهذا إشعارا بأنه متيقن الوقوع. الله أكبر، فهذا كله من فضل الله سبحانه ولا عباده، فإن الله بالناس لرؤوف رحيم. معاشر الصائمين، يكفي في ذلك ما جاء في الحديث البخاري رحمه الله: لكل عمل كفارة، والصوم لي وأنا أجزي به، وفي رواية: وأنا أجزى به. الله أكبر، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. عباد الله، شهر رمضان شهر الصيام والقيام، رمضان شهر تلاوة القرآن، رمضان شهر الصلة بالأرحام، رمضان شهر الإحسان إلى الأنام، رمضان شهر العفو والغفران. اللهم سلمنا في رمضان، وسلم لنا رمضان، وتسلمه منا وتقبل، آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.